السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مجددا على قناة عالم الجميل والمتنوع. اليوم ان شاء الله غنجيكم بواحد السيرو اللي غنصايبوه بهذا اللفت هاد النوعيه ديال اللفت المحفور او اللفت البلدي وجوج فصوص ديال الثومه. ان شاء الله غنصايبوا بهم السيرو اللي صراحه زوين وفعال بالنسبه للسعال او الكحه. اذا هاد اللفته هذه غادي ناخذوها. اذا غناخذوا هاد اللفته ديالنا بعد ما نقيناها غادي نقشروها. اذا غادي نزولوا لها القشره ديالها، لان ضروري تكون هاد النوعيه ديال اللفت، يعني اللفت اللي كيكون النصف ديالو احمر والنصف ديالو ابيض، يعني حنا كنسموه اللفت المحفور او اللفت البلدي صراحه، لانه هو عنده يعني ماشي حلو المذاق، يعني كتكون فيه واحد المروريه ديالو صراحه. هو هذيك الماء ديالو هو اللي زوين باش نصايبوا هاد السيرو ديال السعال. اذا غنستخرجوا الماء ديال هاد اللفته هذه بطريقه سهله وبسيطه وصراحه فعال جدا للناس اللي كيعانيوا من الكحه، سواء الاطفال الصغار وكذلك الناس الكبار. صافي بعد ما نقينا اللفته ديالنا بهذه الطريقه غادي ناخذ واحد الحكاكه يعني عاديه، ثاني الحكاكه ديال اللي كنحكوا بها الخضار او اللي كنقطعوا بها الخضار. صافي بعد ما حكينا اللفته ديالنا بهذه الطريقه هذه كناخذوا كذلك هاد جوج فصوص ديال الثومه، كنقيوهم حتى هما بنفس الطريقه، كنزولوا لهم القشره ديالهم، يعني ما نطيبوهم ما حتى حاجه، يعني بنفس الطريقه ديال اللفته كذلك. صافي هنا بعد ما نقيناهم بنفس الطريقه غادي ناخذ هاد جوج فصوص ديال الثومه وغادي نحكوهم على هاد اللفته ديالنا صراحه بنفس الطريقه، حتى حنا بالنسبه للثومه كذلك نبغيو نستخرجوا منها الماء ديالها. كنعرفوا فوائد الثومه كذلك، عندها منافع كبيره على الصحه وعندها يعني عده استعمالات صراحه زوينه في هذا السيرو صراحه كذلك. اذا بنفس الطريقه غنحكوا اللفته ديالنا الثومه ديالنا عفوا. صافي هنا بعد ما حكينا الثومه ديالنا وكذلك اللفته ديالنا، اذا غناخذوا واحد الكاسرونه وغنديروا فيها هاد الثومه ديالنا وكذلك هاد اللفته ديالنا باش نستخرجوا داك الماء اللي في هاد اللفت وكذلك الثومه. اذا طريقه سهله وبسيطه جدا ولكن فعاله للناس اللي كيعانيوا من الكحه. بعدها غنضيف لها واحد الكأس من الماء، يعني كأس صغير من الماء فقط باش يساعد لنا باش ما تحرقش لنا ديك اللفته والثومه، باش يساعد داك اللفت والثومه يطلقوا لنا داك الماء ديالهم. كنديروا على نار مهيله، يعني بعد ما ضفنا ليه داك الكاس ديال الماء كنحطوها فوق النار، يعني كنخليوه ما خصوش يطيب بزاف، بالعكس يعني نخليوه غير يطيب لينا شويه، يعني باش يطلق لينا داك الماء ديالو، اللفت تطلق لينا الماء ديالها وكذلك الثومه تطلق لينا داك الماء ديالها.
يعني صافي غير كنشوفوه تيغلى لنا بهاد الطريقه هذه، يعني ما خصوش يطيب يعني تيهرى لنا اللفت وكذلك الثوم لا، لان الا طاب لينا بزاف غيفقد الفوائد ديالو وغيفقد لنا دوك المكونات ديالو. حنا بالعكس حنا بغينا داك المكونات ديال الثومه واللفت كذلك يبقاو باقين، يعني ما خصوش يطيب. صافي هنا بعد ما يعني فاض لينا داك اللفته والثومه كذلك، لاحظوا معايا هنا راه طلق لينا داك الماء ديالو، يعني الماء ما بقاش ابيض ولا شويه مايل للصفوريه. غناخذ هنا واحد الصفايه وغنبداو نصفيو فيها ديك اللفته والثومه ديالنا باش نستخرجوا داك الماء ديالها. اذا صافي فاش كنديرو في الصفايه، اذا كنمعكو بالمعلقه مزيان، كنضغطو بالمعلقه باش نعصرو داك الماء كامل ديال الثومه وكذلك اللفته. اذا بهاد الطريقه هذه كنستمروا حتى كنخرجوا داك الماء كامل. صراحه هذا السر زوين ويمكنك ان الانسان يحتفظ به في الثلاجه ديالو لمده يومين او 3 ايام ويتناولوا بشكل يعني بشكل عادي، يعني ملعقه قبل الفطور وكذلك ملعقه قبل الغداء وملعقه قبل العشاء. يعني بعد ما صفيناه غنضيفوا ليه، لاحظوا معايا هنا صافي. اذا ها هو الماء، هذا الماء هذا ديال اللفت والثومه هو اللي غادي نستعملو في هذا السيرو هذا. لاحظوا معايا هنا غادي نضيفوا ليه ملعقه ديال العسل، ومن الاحسن يكون العسل الحر الحار، يعني كما تنقولوا حنا لان كاين انواع ديال العسل، كاين عسل ديال الليمون، كاين عسل ديال الورد، كاين العسل يعني مجموعه من انواع ديال العسل. ولكن في هذا السيرو هذا حبذا ان يكون العسل ديال الدغموس الحار، يعني هذا العسل ديال الدغموس لان كذلك حتى هو راه حار، وهو اللي كيقتل لنا ديك البكتيريا وديك الميكروبات ديال الصدر كذلك. اذا صافي كنخلطوا هاد المكونات 3 وبهاد الطريقه
ها حنا حصلنا على السيرو ديالنا، صراحة سيرو فعال في السعال. شكرا على المتابعة وإلى اللقاء.